اللي جونا هالرهاط ثم جونا هالدوم رباعية وطلق عليهم من حزامي تذكر يا عبيدي قبل 15 يوم وش اللي صار لك في تهامة يا تهامي اللي جوكم هل الدوم صار علوم وعلوم تقفصل من هدومك على روس النوام قبل 15 يوم في السوق افرق السوم يوم ان اسمك سقط سهو من بين الاسامي تسول ومحروم مسحنا فوقهم مسح ما هو بالكلام انا ما روحي اما الكرم غير معزوم ولا يثر علي سوى يا الحرامي ليت خصامنا كلهم سبعان وبقوم نمر ندخل البيت مع باب السلام صرت يا المورجي غادي ومنجوم لكن يا طيب الفال دور لك محامي لكن يا طيب الفال دور لك محامي لكن علم عتيبه تراك الصبح معزوم راحت طيب العبوا قافكم لا ما نكرر العبوا العبوا قافكم تذكر ما مضى لا تجيب علومك اليوم قباينا نشمى ما يلحقهم ملامي ما معل هذا ولا يا اصحابنا جنب وعن دولة الروم ترى اللي صار يكفي قبل 90 عام تمزح يا ابن منصور ومعزز ومحشوم يكود الله قسم رامي يتم من غير رامي يكود الله قسم رامي يتم من غير رامي حقيقة عندكم من سبق الخيل حثلوم ولكن عند صنع العظام حقيقة عندكم مش بخير خلوها أنا أظن الزلام يا بالتاريخ مظلوم ورا الضلعان ما شاف فرسان الجهامي ورا الضلعان ما شاف فرسان الجهامي
تارق حطان مثل السمك في البحر لهم، وحنا للواهي من شر وموت حامي. لكن اللي يرث عنابهم طار الحمامي. إلى جهر بكم يا من انقلب سهوم، ولا فك الحديد الصليب مرسوم، وخسارتنا شلي وحيا مال الرحامي. تقول وانت يما الحصى تطيح وتقوم، ما تركوها انا اعرف وين اتوجه. تواجهنا على موعد والموت محتوم، لكن الخيل راحت لمردوع الوش. سقي ومعصومة مثل دفع الجمع، مثل ما تدفع الجمر كشرق وشام. كذبت الله يسلمك والتاريخ مظلوم، نسيت التوم يوما عثر والهوش حامي. لو انا ندفع الهادي تبقى دايم الدوم، ولكن طردناك في داج الظلام. أنا والله ما بالكلمة اللي تجرح الصوم، قطعنا الأقشار الحصن من ذيل خزام. ترى التاريخ معلوم ومختم ومرشوم، لا عاد تحوص وتروغ في الشوط الختامي. تصبحون على خير ومشكورين وكرمكم الله.